في هذا العيد رايحين تمتعوا وتستمتعوا مع كابريس، واليوم جبت لكم une recette قوة في البنه. تبعوا معايا. نسحقوا 150 غرام حلوة تاع كابريس، حوالي 30 حبه. ديروهم في كاسرونه وزيدوا عليهم 250 غرام مارغرين وزوج مغارف حليب. ذوبوهم فوق النار وخلطوهم ب un bras mixeur. خلوا الخليط يبرد وزيدوا عليه كاس غير ربع زيت، حوالي 150 غرام، حبه بيض، la vanille، رشة ملح وكاس كاوكاو محمص ومرحي. زيدوا الفرينة غير بشوية مع كيس خميرة كيميائية. العجينة لازم تكون طرية كيما راكو تشوفوا. جيبوا les moules كيما هذو ولا اي شكل يكون فيه ثقبه في الوسط. ديروا كريات تاع 30 غرام وشكلوا الحلوة تاعكم. دخلوها ال four مسخن من قبل على 180 درجه حتى يحماروا. عندي هنايا كاوكاو effilé محمص و nappage. ادهنوا الحلوة تاعكم بال nappage ولا بالمعجون، رمدوها في الكاوكاو. جيبوا هاد le liquide تاع كابريس، كاين caramel choco و caramel toffee، استعملوا واحد فيهم. ديروه في poche باش يساعدكم في الخدمة. عمروا الحلوة تاعكم وبصحتكم. هذه الكمية دارت لي 40 حبة وغير ب80,000. ننصحكم تجربوها وتقولوا لي رايكم، ودايما مع كابريس متع واستمتع.